حبوباتي عسولتي سكراتي. اليوم جيت وجبت لكم معايا الحلوة التركية نتاع سميد حبوباتي، ساهله ماهله، ما فيها لا les ingrédients لا والو، surtout في الغلاء نتاع البيض والغلاء نتاع الاسعار. هذه الحلوة ساهله مع التاي مع ال jus. المهم حبوباتي ساهله وبنينه خفيفة ظريفة، ربع ساعة وانتي مدايرتها. ما عليك غير تجيبي كاس نتاع دقيق ارطب ارطب تكوني مفوتيه في الدقاق، تزيدي معاه هذيك الساعة النص نتاع الكاس زيت، وتزيدي معاه هذيك الساعة الكاس تاع la farine، وديري معاه حبوباتي sachet تاع la levure تاع 10 غرامات، وديري معاه باطه تاع yaourt nature، وديري broche تاع حبه قارص كامل zeste citron، وديري هذيك الساعة مغرف نتاع زبدة تكون بحرارة الغرفة. هذه وش فيه les ingrédients تاعو، تخلطي كلش مع بعضاه ضربه واحدة، وديري معاهم حبوباتي رشه الملح، وتحكمي تكوري كويرات صغيرين صغيرين صغيرين، والطياب نتاعهم لازم تطيبيهم زايدين الطياب، خاطر حبوباتي مع يطيبوا مباشرة تحطيهم في الشربات. الشربات لازم يكون بارد، وهما لازم يكونوا حمر طيبين الصواب باش ما يتفتفولكش. الشربات كاس سكر كاس ماء، ديري معاهم tranche تاع قارص وتخليهم يغليو يغليو، ومن بعد تبرديهم خلاه باه ما تطيب الحلوة تاعك، طيشيهم direct فيها، هما هكاكا يتغلاو سخونين حبوباتي. هذيك الساعة من بعد تجيبي مغرف نتاع العسل وتبدي هذيك الساعة تمشي عليهم العسل هاك هاك، والتزيين انت حره، تحبي noix de coco، تحبي هما في تركيا يديروا ال pistache، تحبي كاوكاو، وش بغيتي تزيني زيني. اما الوصفة الثانية اسهل مما يكون، جاي رمضان حبوباتي بكعبه تاع قارص توجدي اطره ونص تاع شربات، هذيك الساعة مع الصيام تجيك تهبل. المهم ترابي القارص تاعك، ترابيه ما تدخليش على الابيض تاع القشرة puisque هذاك هو اللي يدير لك المرار، رابية من الفوق خفيف خلا، حطيه هذيك الساعة في الروبو تاعك، ومن بعد هذاك الابيض المر هذاك نقي الكعبة تاع القارص وطيشيه به باك الخيوط وكلش. المهم هذاك كامل طيشيه راهو يدير المرارة. وروحي هذيك الساعة حطي في الروبو تاعك القارص براج هكاك بال noix، زيدي حطي عليه هذيك الساعة الياغو، زيدي حطي عليه هذيك الساعة الكاس نتاع السكر، واحكمي حبوبتي ارحيهم مليح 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 مليح، وصفيهم هذيك الساعة في الصفايه. كي تصفيهم مليح في الصفايه هاك اللي يبقى لك هذاك زيدي حطيه مع كاس تاع ماء اخر، وزيدي عاودي ارحيه تسمك شغل يتمصمص مليح، وزيدي عاودي صفيه، وبقي زيدي عاودي ذيك العملية 3 مرات. المهم الماء قادرة تديلك اطره ونص، الا كان الكعبة تاعك كبيرة تجي وتحبيه شوي خفيف اطره ونص تجيك، ولا كانت الكعبة تاعك شوي صغيرونه وتحبيه ماهوش قاصح ياسر ديري اطره قد قد تسمى الذوق انت حره. المهم كاس نتاع السكر، كعبه تاع القارص، باطه تاع ياغورت ياغو، وتحكمي هذيك الساعة توجدي اطره ونص نتاع الشربات ولا اطره حسب ذوقك. بنينه تسخف مع رمضان، تبرديها سوا سوا تجيك حبوباتي تنعش قبل القلب. ما بقى لي غير باش نقول لكم نحبكم موت عليكم ودمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.